تضحك لما تشبع، ابد عينك ما ترمش، هالقد ما تفرفش، نكت ونحشش ايش ايش. ماكو هوا، جيبوا الهوا، حتى الهوى ما يكفي، حتى الهوى ما يكفي. وحر الشميس ويحمس حميس، ظلينا بس نهفي، ظلينا بس نهفي. وماكو هوى، وجيبوا الهوى، حتى الهوى ما يكفي، حتى الهوى ما يكفي. وحر الشميس ويحمس حميس، ظلينا بس نهفي، ظلينا بس نهفي. ماكو هوا وين نروح، وخمة ورطوبة للسطوح، خلوني اتنفس هوا وستروا علي علي. وعن راس راح الضم ترى باثنين ايدي، مثل السماء للبطل ابوك، السحب مني طفي، السحب مني طفي. ماكو هوا، وجيبوا الهوا. كثر البرامج ليلة وخير، للضوج وتمل العيشة، تريد تضحك من قلبك، سبايكي ملك التحشيشة. سوي سبايكي لابس موري، واشرب بس من راسي الفوري، خطواتي سويتهم تك تك، لا تعيب لك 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 لك، توصل انت من كل عقلك، افلت لك لك راح نهلك، البنية على طول تكسكس، تتخبل وتون وتفسفس. بطل بالنت اني، بالنت اني، بالنت اني، بطل بالنت اني، بالنت اني، بالنت اني. ماكو مثلي ماكو، الفيس مقطعة والياهو، ماكو مثلي ماكو، الفيس مقطعة والياهو. انا اليا ويلي يا ويلي، انا اليا ويلي يا ويلي، انهدي من الضحك حيلي، انا اليا ويلي يا ويلي، وبس بسمعك احكيلي، انا اليا ويلي يا ويلي، يضحكني ويغني لي، انا اليا ويلي يا ويلي، ومش عاوز غيره، ايوه يا عم، مش عاوز غيره، سبايك وبس اتفرج، مش عاوز غيره، سبايك وبس اتفرج. ويبر قلبي، شو هيدا؟ يبر قلبي شو مهضوم، سبايكي قلب الدنيا، يقبر قلبي شو مهضوم، سبايكي قلب الدنيا. اولاد ديرونا، اولاد ديرونا، سبايكي هسه يطلع، ديرونا، سبايكي هسه يطلع، ديرونا، سبايكي هسه يطلع. يا زغرتي انشراح، ده اللي جاي احلى من اللي راح. سبايكي. ايه نفر تكه، نفر كباب، ايه نفر مشكل، صارت تدلل عيون، حاضر بالخدمة. داوود، تعال تعال داوود. نعم استاذ. تعال ها استاذ. شوف ذاك العلميس وين استاذ؟ ايش ياكل شو يشرب؟ وين استاذ؟ هذاك هذاك. ماكو استاذ، ماكو واحد هنا. لك انت غبي، هذاك العلميس. ذاك استاذ. إيه. قصدك الميز اللي بصفة استاذ. اي استاذ، مو استاذ 100 مرة قلت لك الميوزه هناك رقمها استاذ، حتى شنو؟ واذا تريد اخذ علمنا وهي شوي شوي تطلع عندك مضبوط. يلا امشي. ها استاذ. امشي روح كمل شغلك. اروح اكمل شغلي؟ امشي. صح. امشي. جاي جبار، جبار. أوه، لا. جاي جبار. صار. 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 أوه. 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 واو. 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 صباح الخير بنت عمي. صباح النور قلبي. يا بقيت بها صباح، بقيت بها مساء، ادري شنو السالفة. لا بنت عمي، مو جاي اسوي تمارين سعودية سويديه، مو شني راح اطلع الكتل مال هذا جبار مال سنة ونص، شغال انا سعودي. شبيك سعودي شبيك؟ لا شبيك؟ ماكو شيء. اقول لك وسام، هذا جبار اليوم ابهذله، اليوم اسقطه سقط، اكتله كتلة حنينه، اموته تموت. حبيب قلبي، شلونك عمو جاكي شان؟ الله يخليك. شوف قلبي، ما راح ننام حتى اذا ما نعرف شلون اتصرف وياك بطريقتي الخاصة. مع الاسف عليك بنت عمي، هيك صارت، ولك اليوم اسوي صتيته، ابن عمك داخل معركة وانت تردين تنامين، وان كانت سعودي. يلا عيني سعودي داخل معركة داخل حسن، انا شنو لي علاقة بالموضوع؟ شوفوا وليدي، حصعد فوق، اروح انام، اجي اسمع صوتك، متلوم الا نفسك، سمعتني لو لا؟ هذا شبيك؟ لك شبيك؟ هسه غير يحكي شبيك؟ مو امك اختك قالت لا تطلع صوت، انا ما اريد اطلع. عوفه، ما لك علاقة بيه، عوفه. تعال خلي في ايدك بشغله. يلا اعطينا 10. لك يا 10. اشبعك عشرات، بس عندي شغله وياك. اول شيء راح اغير خلقتك، شكلك كله اقلبه. تحرق وجهي مثلا؟ لا يا ريت احرق وجهك وارتاح من هاي. شو احرق وجهك بابا؟ هو محروق. راح اسوي لك new look. لا ما احب، اسوي لي تمن وبامي. شي فهمه راح يدمرني هذا. لكن new look يعني فيكه باللبس، تدقيق، يعني البنات يقومون يحبنك، اسوي غير شكل، يعني ازين لك شعرك، ازينه بكوسره طبعا. فالترتيب حلو، بخلي البنات كلهم يلحقنك. سعودي. لا سعودي. ما تقنعني، انا متكبر على البنات، ما احبهم. يا شنو تموت. يعني ايش راح تسوي لي؟ راح اسويك البسك لبس مال بودي جارد. ايه يقول لك اللي يلبس ملابس مال دوبي جارد بعد ما يحتاج تمارين، نعبين شني يصير عنده ليونه بالانف واذن وحنجره، تنزل على الايد يصير عندها ليونه من صدره رايح يشوف الواحد مظاهره، بس شني مو الزم جبارة كتلة تقول له عوفه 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 ما عوفه ما عوفه. لك انا ايش تلزم جبار وتكتله واقول لك عوفه؟ ام داني اوين على جبار. صدق كذب، لك انا سعودي، انا ما طبطب لك يا طبطب بعيني هاي، لا تدلل، انا سعودي. علوان كافي لغوه، احكي لي الجماعة ايش بيهم؟ سيدي، عندما كنت افتر في دورية من الصباحيات لقيت هؤلاء الاثنان، اي هذولا، يمارسون عملية السحر والدجل. وين؟ في احدى المقاهي في منطقتنا. سيدي ودعتك ماكو حكي، ماكو حكي ابدا. كيف ماكو هذي حكي؟ اسكت سامي، تعرف اذا طلع حكي علوان صدق شو اسوي؟ اذبك شهر بالتوقيف. لك سامي وسحر. سيدي ودعتك ماكو حكي ابدا. كل ما هنالك قلت له هذا عبودي الصانع مالتي، قلت له عبودي رش القهوة وعقمها ديتول ديتول سيدي، لان اني اساسا معروف عني بالمنطقة اسمي سامي نظافة، مو حلوة النظافة؟ لا تكذب يا هذا. اسكت اسكت سامي، اذا طلع كلامك صدق معناها انت بريء، تقدر تروح. ليش؟ لانه انا احب النظافة واحب اللي ينظفون. تفضل. اشكرك سيدي، انا هم احب النظافة، اشكرك. سيدي وعيونك لزمتهم متلبسين وقلت بيهم خوش ترفيعه. شو وقت اشد النجمة بالياخه واصير مفوض؟ دعبول يا دعبول. عم عود قول. تعال جيب لي ماعون تمن وفوقه مرقة بانيه. عمي 100 مرة قلت لك البانيه مو زين عليك، اشرب شوربة احسن لك، انت ما عندك سنون. ما لك شغل، جيب لي الطلب وبعدين صار تؤمر علي. تعال تعال تعال. نعم. اقول لك دعبول. هاي البنية قاعدة هناك وحدها، تعرفها؟ هاي؟ اما هاي اول مرة تجي لي هنا، شلون تريد تشردها او ما تشردها؟ مو شغلك، يلا روح انت روح. صار يا ابو صار. شلونك خالد؟ هلا هلا. تكلم بشمان، ما تقول لي شو تريد؟ خاطر اسالك سؤال، اذا اجى ابوي من السفر وين اسوي العرس مالتي؟ بالقاعه بالبيت؟ يا خالو هسه وقتها. خالو مو شفت نفسي ما عندي شيء، قلت اقضي الوقت وياك. اقول لك اول شيء من تحكي باوع علي. ثاني شيء قوم هسه زين 100 شغله براسي. خالو شو تقول لو اسوي العرس فوق السطح؟ ايوه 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 ايوه. كيفك سوي فوق الرقم، بس قوم وخلمت السطح لهاي البنية. Every night to the library for the equation. Every night to the library for the equation. Every night. إيه؟ كل هذا راح ابيض وجهك. شوف شلون. ولو انت رحت لفرنسا وما قلت لي. تغار طبعا، تغار من عندي. مع العلم فرنسا كلها بجيبي. من باريس الكان كلها لي، ربع جماعتي. اي اسال علي بالبرج 24 ساعة طول نحن. نايش شو Je t'aime, je t'aime. Gauloise كنت je t'aime. Non. Non. لا ما راضي عليك. No. To the library for the situation impossible. Je t'aime. مع الأسف. والله والله أقول لك شلوني؟ النظارات قعدت لي مو؟ هلا مو السعودي. سقط؟ بشرفي مو قلت لك راح اطقك سعودي بس ما انت. ايوه شلوني؟ هذا اللي اريده سعودي. انت اليوم على قد حكايتك؟ مع الاسف عليك. اقول لك لا انت ما مجربني. اسال علي حامد ابن فهيمه وقل له سعودي شني؟ ابن فهيمه منو هذا؟ عندنا واحد بالقريه شوية جماعة اندقوا بيه. إيه؟ وانا كنت فايت قصة لزمتهم صقاطتهم. كذب. هاي الكتلة الحنينه دبه ما دبه دبه ما شغل انا سعودي بس شني؟ يعني طلعت باقل الخسائر. شنو الخسائر والله؟ لا بس نعال انباك. ليش؟ مو شني يعني رجلي انكسرت. كذب، ليش؟ مو شنو هذا الولد يجي علي انا عبالي راح يسلم علي طقاني كله كسر خشمي، فزلقت رجلي اللوت انكسرت، فمزين ربك ما وقعت على راسي كان صار عندي صداع، زين. هاي اقل الخسائر، زين لعد اليوم ايش راح نطلع بالخسائر؟ انا كنت مكل كان غير سعودي، يلا سعودي يلا سعود. مشينا ابويا مشينا. ايوه للمعركة مشينا، مشينا ابويا مشينا، للمعركة مشينا، ناخذ بالمشوار ونشوف اهالينا، ونشوف اهالينا. مسدسي وين مسدس؟ هلا يلا في امان الله. هاي وين؟ بس شوفي انتظرينا اكو جماعة راح اسقطهم وسقط واجي خوش. عليك يابا. حضري لي شوكليت وهنيه. وليش شوكليت قلبي؟ الخروف راح تلقاه باب البيت. فينا احنا ما حبيبنا. فينا احنا ما حبيبنا. رجعوا لي معلوسين. وبينا احنا ما حبيبنا. كذا احنا اقوى البرامج والحفلات عندنا مع نجوم الطرب، مع نجوم الفنانين. يسعدكم مساء فردا فردا، كلكم على راسي، يا اهلا وسهلا. ما شاء الله المطعم اليوم فول وطعميه، اهلا وسهلا يا مرحبا بكل السهرانين. الصبح اليوم ان شاء الله راح نسمعكم غنى خنفشاري، غنى طرب اصلي، طرب مو تقليد. نسمع وصفقه قوية للمطرب الشاب المطرب الاماعه وسام سبايكي. التقديم هذا. هاي اصيح بربع. لا سوي لها. مساء الخير، سمعونا صفقة الحلوين. يا سلام. سعودي دكتور علي مبارك، تعال. شكو؟ اصعد يمي. محتاج فلوس؟ لك لا، اول بودي جارد اصعد يمي المضرب. اي عافية عليك سعود. وين اوقف؟ شوي ورا. مع الاسف عليك ابن عمي، تعطيني ظهرك، كان غريب شو يسوي؟ لا هو هذا البودي جارد ليش واقف؟ انفخ روحك بعد شوية. لك بس كافر، اعطيك الدقمه كافر. شوي انزل. عافية عليك سعودي. ايوه اليوم ابوكم مطبوخ. حسمعكم هلا. انا احبك ليش؟ يلا صفقة. انا احبك ليش؟ ليش انت بالذات؟ شعلي ليش انت بالذات؟ شنو ما عندي نظر، شنو ما عندي نظر، يقولون الفاس ما تقولون، الفاس ما تقولون، الفاس ما ترى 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 شنو مزعليني؟ ما تقومون وتقول استمر السلسلة. اقول شنو هالاغنية؟ شو عليك وقردك؟ خر من ايش عليه؟ انت ايش عليك انت؟ العفو خاف. جيبوا له نظارات خليه يشوف منو بده يحكي وياه. احترم نفسك ترى بوكس واحد اوقع سنونك كلها. ليش منو اني؟ انت منو جبار؟ اي منو يعني؟ شنو تخوفني؟ جبار اني؟ طبعا. متاكد؟ اي وتريد اخربط وجهك؟ زين هذا منو وياك؟ لا تفرد وياه ترى يسقطك. شوف لا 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 سعودي سعودي ولك سعودي سعودي يما جبار سعودي سكت انت بتصير سكت اطلع برا اليوم. شيلوا اليوم. شلون سعودي قهرني.